Test test. 3, 2, 1, go! Battle. Link! Samus! عندنا Cube ضد Zanza. It's 1-0 for Cube right now. It's pretty even as of now. Doing some good ledge trapping, and Cube takes the first stock of the second game. Alright guys, that charge shot gonna bat away the bomb. Sam's charge shot is amazing in this matchup, just being able to clank with pretty much everything that Link can throw. Obviously, Cube showing that now with Zanza just not being able to penetrate through neutral at all. And Cube making him do preemptive options a lot of the time. Yeah. A nice bait. He's off stage. Need to get an edge guard of some sorts. Isn't completed, but he's still in a really good position. Zanza pushed to the corner. All right, and the fair off stage is going to do it. This is the same predicament as last game. It's 3-1 stocks. Let's see if Zanza can clutch it up here or if a Cube will take the game. Solid. All right, takes the first stock. That's a good way to start. All right. Oh my god, sending him off stage. Goes for the edge guard, but it misses. Now he's in a disadvantageous state. God, that's there, reaching all the way across the end of the platform. And the bomb, or the mine detonating the bomb. Catching his jump with the charge shot. And the air dodge, or the buffered air dodge, going to leave him helpless off stage. That's 2-0 for a Cube. We're going for this game. Battlefield. I think that was the same pick as last game. 3, 2, 1, go! Also good. Dash attack going to bat him away. Zanza on the verge of his last stock. Oh my god. Really good bomb recovery to get him back to center stage. Now he's taking advantage, and oh my god, that up B was amazing. With the rage 2, that's going to kill. Now Zanza is in the lead for the first time in the set. Obviously trying to keep it pushing. Wants to stay in advantage, wants to keep pushing the advantage, wants to potentially win this third game, but the Cube making it harder than it's out to be. Let's see if the Cube can get off this edge. Oh my god, sending him back off the edge is himself. Trying to catch his landing, but a well-placed shield at the right time is going to do it, but unfortunately gets off the platform too early and catches it back air right to the face. Fully charged charge shot. This could be dangerous for Zanza right here if he doesn't watch his options, but that is an amazing up B to catch the preemptive option from a Cube. However, he's in the corner once again. See what he can do, and that a charge shot catching the roll. Somehow that the animation didn't look right. Oh my god, what a good spot dodge. Now got a nice string, and now it's to the middle percent. A well-placed. Anything could do it right here. I feel like there's only a few more interactions until Zanza can win this. Okay. Side B. Oh my god, and that dash attack catch landing is insane from Acube. See if Acube can pull it out this last stock. Oh, nice charge shot. Oh my god, catching the air dodge. That was insane. Catching the air dodge with the up tilt. That was such a nice place read. You can clearly tell that these people have played with each other an amazing lot. Oh my god. The Nair off stage. Is that the side? Is that gonna close it out? No, it isn't. That's good DI. Alright, the up B that's gonna send him off, and now they're both. It's a DBZ moment. But Zanza is at a higher percent and at the set deficit, so I feel like the pressure is leaning onto him now. But Acube looking to close it up, but then they're gonna push him off stage. Oh my god, what are you meant to do in a position with this pressure? Is there an up throw that's gonna kill? There is! It's a 3-0 from Acube. Moves on to winner semis to face Vi. 3. Oh. Wait, what? No. There it is. Update. Update him back. ما لعبوا ولا اي قاعد يستنون نلعب عشان يبغى يلعب. لعب كريستو لعبوا ما كلها هذه ولا انا وفاي انا لعب موبايل. غسل تجي غسل Test test 1 2. حلوين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله يا جماعة في الشات، في ال stream، في كل مكان في الارض. ان شاء الله نكون كلكم مبسوطين جميعا. الحين قدامنا ال winner semi final بين اي كيوب وفاي. البطولة اليوم الحمد لله احنا وصلنا ال winners semi final بسرعة. في كثير ناس شو اسمه لعيبة ممتازين ومستويات عالية. ان شاء الله يكون ال game هذا حلو، ال game احسن، الجيمات اللي بعدها احسن. وما امداني نتكلم down air. يلا حيهم حيهم. موزة وراك جاي عندنا، ورا انت المفروض انت في الاردن، ايش قاعد تسوي؟ قاعد تتفرج السماش. Okay قاعد يلعب بايزابيل ضد لويجي. اتوقع يبغى يلعب ايزابيل عشان موضوع انه ما شو اسمه ذا يصير عليه overwhelming، لان ايزابيل من الشخصيات الممتازة في ال zoning وال spacing. فلويجي عنده struggling كبير انه يدخل العادة، بس اذا دخل دائما ال combo حقته تكون مخيفة. Plus ايزابيل من الشخصيات اللي ممتازة في ال edge guarding، عندها كثير tools كويسة تنفع في ال edge guarding، وعشان كذا ممكن يكون اختارها كيوب في الشيء هذا. بس ما ننسى انه برضو فاي اللي هو اخوه بيتو يلعب بايزابيل، فاتوقع ال match عنده مو بحافظ صم مليار. فخلينا نشوف اذا كان هذا الشيء بيفرق. حاليا التقدم لفاي، و كيوب قاعد يحاول يطلع برا ال stage، يبغى يسوي عليه guard، حاول يسوي down air ما قدر، سوى drop مرة واطي. حلو ال back air من فاي، متقدم فرق ستوكتين حاليا. كيوب يحتاج انه بس ياخذ ال game، ياخذ الستوكه هذه. اتوقع السناره ممكن تاخذ الستوكه، ال edge guard ممكن ياخذ الستوكه، back throw ممكن تاخذ الستوكه كمان. خلينا نشوف ايش ممكن يسوي الحين كيوب، بس المهم شيء انه ما يمسك، لانه اذا مسك بينفجر لان طاقته صفر وذاك عنده full rage. Okay قاعد يصيد شوي، قاعد يصيد، ما قدر يصيده. حلو ال up tilt. سلام عليك. حلو ال frame trap اللي سواه صراحه، سوى nair up throw، yep that's it، اخذ ال stock اخيرا. Okay حلو ال up air، سلام up tilt، كمل ال pressure لكن قدر ينزل فاي. حلو من فاي، up tilt into turn around up B، 1-0 مصلحة فاي. من again ال match up هذا برضو انه من الشخصيات الممتازة في ال zoning حق لويجي، ف on paper المفروض ان من عندها كل ال options اللي تقدر تسويها بحيث انها ما تخلي لويجي يلعب ال game، plus انه off stage عندها الرامرام، عندها كل اكثر من item ترميه off stage، او sorry من ال arm ترميه off stage. المفروض ان لويجي ما يرجع، كون ال recovery حقه شوي linear، فانه صعب عليه انه يرجع لل stage. فاللي بنشوفه حاليا من اكيوب المفروض انه يبطئ ال game، يحاول يسوي ال options حقته بحيث انه ما يخلي فاي يدخل عليه، واذا فاي طبعا قاعد يحاول انه يعني كثر ما يقدر انه يدخل عليه وانه ياخذ ال damage اللي يقدر عليه، لانه من off stage ما عندها options، و on stage برضو ال combos عليها تشتغل كثير لانها هي فعليا شخصية ما عندها كثير options تطلع من ال disadvantage. حلوة ما عندها jump، اعتقد that's it. Yep fair طلع على stage الان، اخذ ال stock الاول فاي. زي ما من تقدر تذبح لويجي بسهوله، لويجي يقدر يذبح من مرة بسهولة. حلوة، حلو ان فاي منتبه لل شو اسمه الشحن، لان شخصية من هي مو معقدة كثير، بس عندها so many details صغيرة في ال arms حقتها. يعني عندها مثلا هذا التنين او ال dragon يطلق طلقه في اخرها، واحيانا تصير الطلقة اقوى مع لما تسوي grab. اوه misfire، قدرت ترجع فاي لل stage. سلام عليك. جاب العيد، اعتقد لازم ي punish ب up smash. Yep perfect punish، نزل وضربه ب up smash. طبعا ال up B حقت لويجي فيها lag مرة كثير، امداه يسوي react ينزل ويسوي up smash. حلو ال punish من اكيوب، down throw الى again يحاول لكن he missed again. Nair قاعد يحاول يسويها ثالث مره، قاعد يحاول انه يسوي tech chase على ال platform بس انه مو قادر. الحلو من اكيوب انه قاعد يغير، المرة الاولى سوى tech مكانه، المرة الثانية سوى tech in، المرة الثالثة ما سوى tech ابدا. ف yeah this is a good tool. احيانا انك ما تسوي tech ابدا هو احسن option، او option اللي غير متوقع، مع انه هو you're not tech. اذا ما سويت tech هذا شيء مو كويس فعليا في العادة. Okay اخذ stock حاليا فاي، وقدم فرق stock كاملة واحتاج grab واحدة لكن مو قاعد يعطيه اياها كيوب. سلام، يقدر يجيب له dash attack، اطلع برا ال stage، عندك option، ما عندك شيء الا انك تاخذ ال up air هذه. سلام، شوية plungers، شوية plungers، يمين يسار، طقت ال plunger، ال plunger فيها priority بنت كلب و minus 2، up B out of shield، تقفل ال game 2-0 لمصلحة فاي، ونروح ل game number 3. خلينا نشوف تغيير ثالث او تغيير ثالث اي، ولا كيوب بالشخصية ولا بيظل بمنمن او بايزابيل. لعب ال game الاول بايزابيل، ال game الثاني بمنمن، وال game الثالث حيلعب ب روب. ما ادري، بس hovering over روب. روب كويس بال match هذا برضه بس مو مرة. سامس again on paper we are doing the same thing basically، لازم تسوي spacing، لازم تسوي هذا، واتوقع كل الشخصيات اللي تلعب لويجي لازم تسوي نفس الشيء يعني في الاخير، في الاول والاخير، بس ان في شخصيات تقدر تسوي هذا الشيء اكثر من بعض الشخصيات. وسامس مقارنة بالباقيين، الاثنين الباقيين عندها ال up B هذه out of shield، لان ال pressure حق فاي لازم يكون tight اكثر، لان اي فراغ في ال pressure حقك حتاكل لك ال up B هذه. Up B frame invincible frame 3 تطلع ال hitbox frame 4، فمره صعب انك تتعامل مع هذا ال option. وبرضه عنده سامس عندها ال heat down B تخلي ال hurt box حقها يصير shifted. شوف، هذه الاشياء المهمة في ال up B حقت سامس، مو بس لانها سريعة وخرافيه، فيها شيء مرة حلو، ال drift. تقدر تتحكم بال drift بطريقة مرة كويسه. قبل شوي سوى ال up B من وسط ال stage، وصل الى طرف ال stage، up B، up B، another up B. اتوقع سوى 7000 up B حاليا، وهذا الشيء اللي المفروض تسوي سامس ضد ال matchup هذا. لكن قدر انه يسوي punish لل charge shot point blank، اعتقد لانها ما كانت fully charge. العادة لما تكون fully charge او قريب من ال fully charge تكون either plus 1 او minus 1، ف it's not a punish usually، بس يمكن هذا عشان كانت صغيرة او كيوب ضغط زر، الله اعلم. حلو، ال nair to tilt، ما عنده jump، يسوي options، F smash ما اقدر اجيبه، up B لسه ما punish، punish nair حلو من كيوب. هذا من الاشياء اللي لازم نتكلم عنها كويس، ان كيوب مو قاعد يسوي ال option على طول بعد ما يسوي ال up B و miss فاي، لان انت تقدر تقرر، لانه هو يقدر يسوي mix up، اذا تنزل platform او تقعد platform، فهو قاعد يستنى بعدين ي punish accordingly، which is كويس مرة من كيوب. okay، back throw، ledge trapping حق سامس، صاروخين ويعبي charge shot. وين رايح يا فاي؟ رايح double jump، يطق بالزير، قدر يوصل نص stage. حلو من فاي، ال situational awareness ممتاز. يا سلام عليك، جاب ووقف، استنى، forward air. ها، وين رايح يا فاي؟ ما عنده ال air dodge ونزل ال stage مرة مرة تحت. اعتقد ال up tilt كانت شوي greedy، لسه عايش لكن سامس ثقيله، واعتقد that's it. يا حلو، حلو من فاي، سوى drop down fair لان ما عاد عنده options كثير. كيوب حاليا فرق ستوكا الفاي، لكن كيوب ممكن يجي يرجعها ب confirm واحد، either charge shot into dash attack، sorry، into forward smash مثلا، او ledge trapping بال bomb into okay، into grab. اطلع برا مرة ثانية لو سمحت. حلو، هذا ال mix up حلو لانه سوى down throw بحيث انه اذا سوى DI in تصير ال forward air true. اوه، هذا اتوقع انه بالغلط. in any case، get out of jail free card حقت فاي. down B invincible frame 1. حلوة ال ledge trapping من فاي، ممتاز. بيطق down air، ما قدر يطق down air، ما عندك jump، ما عندك air dodge، عندك رجعت on stage. حلو من اكيوب. سلام، لقط ال jump، ممتاز. يا عيني على ال parry، parry punish ممتاز من فاي. again dash attack حلوه. الان من على ال ledge، كيوب على ال ledge، لكن نرجع بعنف ال tech chase بال charge shot. يا سلام عليك، حلوه، ما خلاه ينزل عليه ب nair لان فيها invincibility ال up B. أو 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 أو. اثنينهم شيداتهم صغيرة. حلوة ال forward air، يا سلام عليك، charge shot قنصة حلوة، وهي ledge trap واحد وممكن يذبحه، لكن قدر ينحاش. الان هو في ال ledge الان. سلام عليك، ال up B بيفي، ما عنده jump، ما عنده شيء. okay، حلوة حلوة من فاي، ممتاز في ال situations هذه، لكن حلو ال down B مرة كلاش كانت لانه غير ال hurt box حقه. سلام عليك يا كيوب، سلام عليك يا فاي، يا سلام يا كيوب، جاب into wait، بعدين سوى جاب charge shot. so هذا كانت في grab، انا متاكد. F tilt هذا اعتقد that's it. yep، 2-1 لمصلحة فاي، لكن اكيوب put himself على شو اسمه هذه، put himself على ال record وقدر ياخذ game من فاي. الان احنا وصلنا ال game number 4. game number 1 كان الفاي على شو اسمه هذه ايزابيل، game 2 كان الفاي على من، لكن السامس اخذت game، والان احنا رايحين ل game number 4. طبعا هذا winners semi final، الفايز حيروح لل winners final ويستنى الفايز من الجهة الثانية اللي هي بين either توكي او لوفاي او ساترن، فخلينا نشوف. okay، من Battlefield رحنا الى small Battlefield. اوه، هذا grab ممكن تعور على اول ال game، لكن ما قدر ياخذ ال call zero death. حلوين down throw into forward air، سوى tech على ال platform. سلام يا سلام، هذه استخدام الصاروخ من اكيوب مرة ممتاز، كون الصاروخ ابطا من ال charge shot. في كثير من الناس تتوقع يجي charge shot او grab فتسوي spot dodge فتنضرب بالصاروخ لانه متاخر، و plus انه اذا ضرب الصاروخ تقدر تسوي عليه confirm. Okay، حلوه. اوه، nice idea من كيوب، لكن قدر ينحاش، قدر ينحاش، لكن ما يقدر ينحاش من ال ledge trap هذا. side B into forward air، ممتاز. هذا اللي كنت اقول لكم اياه قبل شوي. ال side B حقت سامس كونها بطيئه تلقط ال spot dodge، لكن بسرعة بسرعة فا ياخذ ال stock وقدر انه يصير ال stock 1 to 1، 2 to 2، اسف. فريسكو كم؟ 3-2 ستيل داش. Okay، off stream ستيل داش اخذ 3-2، وانا قاعد اتكلم عن off stream في up B جت على شو اسمه هذا كيوب. يا اخي تليجرام يوم اكلمك ذاك اليوم. اي، عشان يعلمك الناس يجون. في ناس في كائنات غريبة في الشيء ذاك. لا، رحت لعبت على فكرة بادل في يوم، لقيت مباراة ولعبت، كان حماس. It's good. لا، الشعب طايح في البادل. ايه، لانها سهله، او nice DI، سهل انك تجمع ناس ومو بمرة صعبة as a sport، يعني مو لازم تكون رياضي عشان تلعبها، عادي. هي تشبه سكواش، صح؟ هي something between the squash and tennis. F smash من، oh my God، ما اقدر اتكلم. حلو ال F smash من اكيوب. هي ما تشبه سكواش. هي شيء بين السكواش والتنس، بس يعني خلينا نقول انها اقرب للسكواش، صح؟ كرة تنس ومضارب والشبكة، يعني هاي hybrid بين السكواش والتنس. يعني any case، احنا قاعدين نتفرج على سماش وقاعدين نتفرج على كيوب وفاي، last stock في ال game رقم 4. حلوين. فيصل الله أكبر. صراحة يعني اللي شاف الجيمين الاولانيات ما يشوف ال game، ما يعرف ان هذه نهاية المباراة. up B، لا، اوه، okay، trapping بال plunger، لقط ال roll، يستنى، لا، ما قدر يجيبه. حلوة من كيوب، طلع من ال situation الخايس هذا، رجع ال ledge trap الثاني، ال ledge الثاني، رجع ب forward air. يا سلام، aggressive option. وين رايح يا فاي؟ كلهم ماسكين shield، ما في احد يسوي شيء. Okay، سوى up B هذا بالغلط، اكيد انه بالغلط، اكيد sorry، side B بالغلط، بس اكيوب الحين بياخذها فرصه. والله الذين we take those. حلوة ال wait. حلو ال recovery punish هذه، yes. حلو ال air dodge. انت على ال ledge قدام سامس، وش حتسوي يا فاي؟ حتاخذ صاروخ ولا حتستنى؟ Actually حيستنى. يبغى ال jump كيوب. وين راح ال mix up؟ Mix up back air، حلوة حلوة من فاي، قدر يلقط ال DI ويطق back air وياخذ ال game 3-1 لمصلحة فاي، لكن كانت مرة قريبه في الاخير، كان ممكن كيوب يوصلنا ال game number 5، لكن clutched it out فاي وخلصها 3-1. بس في الاخير خلاص عرفت ايش تسوي عشان كذا. هذا هو ما يلعب سماش. يعني كيف لعبها؟ يعني قاعد يسوي DI out، بعدين ما تسوي لي punish، تسوي punish ولا هذا كذا تلعب. هذا ما سويت punish ولا مره، يعني ما سويت لها. هو انا كنت مستني اخر مره. هذا ما يلعب سماش. لا. انا صح. Situation باقي شوي، اصلا المفروض سويت ان عشان اصلا من كذا ما كنت بتموت من down. باقي كان damage 100. لا لا، انا متوقع اني حمرت. لا. Okay، فاهم عليك. ايوه، غلط انا عشان بس اسمع. لا لا، please please، okay، قصدي مش في يلعب neutral character. مين قال كل واحد هو في يسوي neutral زي ما يبي، يعني I know. طيب، احنا بنستنى ال game حق توكي وساترن، الفايز منهم حيلعب مع لوفاي on stream. انا بروح العب مع ام جي جي off stream. Okay، خلص ال game ولا لسه؟ Okay، whenever it's finished please play on stream، okay؟ لازم بس تتوقع. Pac-Man. Rob. Three, two, one, go! Battle. Start battle. Okay، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، رجعنا معكم بالتعليق. وصلنا لل winners final، بقى لنا اربعه. الان ال top four جاهزين وواضحين بين فاي ولوفاي وتوكي واكيو. ان شاء الله نشوف ال game هذا هو ال winners final، والفايز والخسران حينزل عشان يفايز الفايز من توكي واكيو. فاي متقدم فرق stock كامله، يحتاج بس lead واحد عشان يقدر يقفل ال stock، either down throw الى up B او down throw الى back air، او حتى اعتقد ممكن nair into back air بعد تشتغل. Okay، back air off stage، اخذ ال gyro بيرميها في وجهه، لا يستنى. حلوه استخدام ال gyro. الاستخدام حلو ان فاي يعرف يتعامل مع ال gyro. لما تلعب ال matchup هذا وتلعب matchup عالي، يعني مهم مرة تلعب ضد شخصية عندها tool مرة كويس، لازم تعرف تتعامل معاه. يعني مثلا لما تاخذ ال gyro حق روب مرة ممتاز انك تستخدمها، لازم تستخدمها. ونفس الشيء مع باك مان، لازم تستخدم كل ال fruits حقته. طبعا الان احنا نتكلم عن 1-0 لمصلحة فاي. Game number 2 بين روب ولويجي. فاي و لوفاي، فاي ولوفاي same times. العذر السموحه. وش صار؟ هي راحت stock من لوفاي. Nice nice، حلو ال combo، يا سلام عليك يا فاي. فرق ستوكتين حاليا. Up air، up air، nair، forward air، nair، up air، up air. لسه pressure عالي من فاي. سلام، استخدام ال gyro بعد. سلام عليك يا فاي، كان يسويها ال F smash. طبعا ال nair حقت he got ultimated. المهم ان ال nair حقت روب اللي كنت بقوله انها مرة safe، حتى لدرجة انها صارت مع ال parry up B ما فيها punish. حلوة، موجودين punishments. هلا مرحبا، حياك الله، منورين منورين جميعا، حياكم حياكم. 2-0 لمصلحة فاي. Game number 3 حاليا، فاي متقدم فرق 2-0، كمان باقي له game ويوصل لل grand final winner side. حياك الله عبد العزيز، حياك الله. ان شاء الله مبسوطين في الشات اليوم، انا معكم في التعليق، ان شاء الله نعطيكم بطولة حلوة. يعني كانت صراحة احنا وصلنا بسرعة بدري لل finals لان احنا مرة مستعجلين، نبغى ناكل بيت شاورما، صح احمد؟ بيت شاورما، مو بيت شاورما في تسمم، ذاك برجرايزر، برجرايزر اللي فيه تسمم، ولا او همبرجيني، sorry يعني ما يعني ايش نسوي؟ يعني ما ناكل خلاص؟ يا جماعة احنا نثق في بيت الشاورما، انا ما عندي تسمم، ما عليك ما عليك، ثق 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 بقلب المرق. ايوه ثق بقلب المرق. ما ادري في احد في الشات يلعب يوغي يقولون ثق بقلب الورق، اسميه ثق بقلب المرق. حلوة ال wait، حلوة ال wait. انا صراحة جوعان، لما تبي صدق انا مرة جوعان، عشان كذا لو فاي خلصنا بسرعة، يخلصنا ويفوز الحين عشان نقدر نروح ناكل. ما oh my God، rising up air into falling up air into up B، حلوة مرة من فاي، يقفل ال game 3-0. لو فاي ينزل لل losers final. الحين بشوف ال losers semi بين اكيوب وتوكي. ايش هذا؟ كل up smash سويته في اثنين قاعد تسوي كيل. Almost 150. I won that. If Ty isn't there, لويجي down. Actually, the first tournament he isn't at, I'm gonna win it. تجي RS 150 يا عبد العزيز. ناخذ رحتوا قدامنا لسه وقت، الله يحيينا. November. 136 اليوم. November. 136 اليوم. اي باقي 14 بطولة، يعني 7 شهور، يعني 7 شهور. تبغاها major عبد العزيز؟ اضبطك؟ خلاص نظبطك عزوز ان شاء الله. ان شاء الله اهم شيء نشوفكم كلكم جميعا، بغض النظر major ولا مو major، ان شاء الله نوصل، لكن نوصل ل 150 و200 و300 و400 وكلنا بخير وصحة وسلامه يا رب. اتمنى انكم كلكم مبسوطين، واتمنى كلكم جميعا بصحة وخير وبركة يا رب. وباذن رب العالمين نشوف RS، خلينا نوصل RS 140 اول الحين، بعدين ربك يحلها. انا اتمنى وان شاء الله باذن رب العالمين ان بحاول كثر ما اقدر اني اسوي major، اسوي البطولة اللي انتم تبونها واخليكم تنبسطون جميعا، سواء major او غير major، وباذن رب العالمين يكون حماس. انا اتوقع اني الاسبوع شو اسمه ذا، بسوي break شوي من RS، لاني انا الاسبوع الجاي ان شاء الله مسافر طالع اليابان، بقعد اسبوعين، فيعني تقريبا RS بيوقف لين 17 May. لا، رايحين ان شاء الله شو اسمه ذا، سياحه، سياحة انا والمدام. تتويب ما راح اتويب مع المدام، بروح اتمشى. خلاص، we need to hide if Ziad is watching this. اوبا، حلو من كيوب. جاء اخر مرة صح. صراحة لوفا صار له الحين ثلاث اربع بطولات قاعد يفوز على ناس ما كان يفوز عليهم، فاز على جوجيتا واليوم فاز على توكي، which is a good job، good job لوفا. ان شاء الله next time you will beat Joseph and bye ان شاء الله. لا ترى كانت كذا، بس كانت game one. best of 3 I think. بس عليها I know I need to know how to خلونا من لوفاي وفاي، خلونا نشوف ايش قاعد يسوي اكيوب حاليا. متقدم فرق ستوكه كاملة تقريبا على توكي، وتوكي قاعد يحاول انه يشيل الستوكه الاولى من اكيوب ومو قادر. حلو ال ledge trap، حلو ال ledge trap، قاعد يطلق عليه شو اسمه ذي، charge shot، زير. وين رايح يا توكي؟ رايح للل ledge. او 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 او، أو. هذه كانت ممكن تذبح لو صارت throw، up throw that. اي اكيد حاطها في اللستة، لازم نروح ان شاء الله. من هو؟ كيربي كافيه؟ لا، مع نفسه، مع أنا بروح حق Final Fantasy ان شاء الله، حق Square Enix. في فينيكس رايت كافيه؟ صدق؟ شكلي بروح له. حق كابكم نفسه؟ اعتقد حق كابكم نفسه في Resident Evil. انا بس اتمنى اني الحق شوي على ال cherry blossom قبل لا يخلص. هو المفروض انه between ما between nice. اللي بقول لك انه في اخر March بداية April usually في اليابان، بس في الشمال في منطقة اسمها هوكايدو، ايوه، لانها شتاء، شتاها يطول، فهوكايدو يقعد فيها ال cherry blossom الى May. اوه، nice setup. هوكايدو البهيه. وكان في المدينة اللي رايحينها اسمها سابورو، سابورو، سابورو. ما ادري، احد راح سابورو اللي في الشات؟ يقولون انها حلوه. انا والمدام نسميها شابوره، خلينا نروح شابوره، والله اسهل من الكلمة دي، شابوره وخلصنا. حلو استخدام كيوب لل active hitbox. انا رحت الحمد لله ثلاث مرات، ثلاث مرات رحت، هذه الرابعه. لعبت مرة local صدق، رحت كنت رايح شغل اعتقد في اوساكا ولا من كانت، بس المشكلة ال local حقهم كان stacked، بس انه بيت واحد في البدروم حقه. دخلت بدروم ولعب وانا كان مره شيء عجيب، تعرف اللي مرة sus، فهمت؟ وبس رحت لعبت عندهم، لقيت تحت يلعبوا كلهم سماش. ايوه ما اعتقد. يعني هو كبير يعني عمره. اللي اعرفه انه في اللي Japanese. اوه nice nice shot، 1-0 لمصلحة كيوب. ينامون من 3 ساعات. I can see it right now. لا زي ما That's why their eyes are so. والله مره racist. Chat, clip that. Clip that. ما اتوقع يطلع الصوت هنا. هم الشرق اسيا بشكل عام ما يبين عليهم العمر. اوه nice F smash. I think it's that. I think it's a little bit. Is that South Korean? اوه nice، استخدم الجرس بانه يطق ال hydrant بزاوية مرة عجيبه. في الستينات تقريبا، لا، بداية الستين. خلينا نشوف دقيقة، ساكوراي. My dad is older. ساكوراي 53 53. My dad is older than Independence. Like a few months left. اوه الشاشة طيرت هذا، بس انه ما I gave him. They always say. اتوقع بالفرنسي كلمة اوه nice forward air بعدين up B. Nice. حلو ال punish out shield down air. سلام عليك يا ال back air. توكي متقدم ال game هذا. خلينا نشوف اذا كيوب عنده راي ثاني او رد ثاني. اوه ال charge shot تاخرت لان في طيارة في طريقها. بقول لك شيء صح؟ Mid tier. اوه كانت اتوقع كانت perfect grab. اول شيء you want to know an actual underrated character؟ اول ما يجي يجي. سلام عليك، حلو ال F smash punish لل whiff. حلو. By the second شيء صح؟ Who is your bottom five? سلام. يعني اسمع قبل. مات، حلوه، 1-1. حلو، لقط ال roll ممتازة من توكي. Two times، صح؟ You have to lose neutral twice. حرفيا في يعني مثلا لو قلت زي واحد لير واحدة يتوقع هذا الشيء Unless you're playing RCF. عندك كوريا، عندك ويلي، عندك يعني في شباب عندهم Game number 3. Okay. ما يقدر يلعب. Okay، كان هذول حرفيا ما تشب. ما يقدر يلعب، ما يقدر، والله ما يقدر يلعب. بس إذا كان معاه لير والله انه يكون جي. والله ما يقدر. Side B يكون لير هو زيادة حرفيا، واذا خبطت واذا كان مشيت. حلوة من توكي. توكي حطه في ال ledge، قاعد يحاول يرمي عليه الجرس. اوه، nice grab من كيوب. I'll tell you an absolute really character. Back throw. حلوه. حلوه. بس الليزر صح؟ احسن. سلام، لقط ال roll بعد. It invalidates characters. بس يا عيني على ال roll، ممتاز. ال roll كان خيار ممتاز جدا من كيوب. مع توكي سوى grab شوي، شو اسمه هذه، risky، فقام توكي، قام كيوب عطاه punish حلو مرة. قاعد 3 ساعتين ونص وقاعد تكلمني عن ميجان. يا اخي ابغى يعني مات. Okay، ممكن يطقها punish احسن من كذا. سلام، حلو، ذبحها بالتفاحه. ذاك شوي جاهز كوشن يعني. وش صار بوكيمون؟ وش السالفة؟ ايه اعرفها، بس وش دخل؟ وش صار له هو بالضبط؟ إيه. هو كان يعني بعز اللعبة مرة. طيب، مذاكرة يا من افضل اللاعبين وكذا، كان بعز. حلو. طيب، next. جاء هو وفريقه final. فريقه سحبوا عليه. شلون سحبوا عليه؟ ايش يعني سحبوا عليه؟ واحد من اخويانا. Nice، يعني صار disqualified. يا حلو ال charge shot، ايوه. يعني تخيل يروح عليك كذا كم مليون دولار، مليون ضرب. Okay. كذا عليك عشان واحد من اخوياك. Nice. فبعدها الرجال جاء فشل. بعدين رجع سماش تسعة ضرب جاء له في البعد. هو يبي يخلي الحين ال game الثالث، واكيوب شكله بيخلص ال game هذا ولا ما راح يخلص؟ ما نشوف. Nice، حلو استخدام ال drift. ايش هذا؟ ما خسر ولا return. عاقل is the GOAT. اكره كل احد يقول، اكره كل احد يقول اوه سونيك او سبونج بوب. والله ما قد شفت عقله يخسر لايرن او لويجنز. 1 hit ويقفل ال game، لكن لا والله ما توكي حاليا قاعد يحاول انه يخلص ال stock. Okay، اخذ ال stock. خلينا نشوف اذا توكي ممكن يسوي لنا comeback او انه بنروح ال game number 3 و game number 4، اسف. حلوة حلوه. وهذا اللي trap، اعتقد انه لا، عايش كويس. Up throw، up air، up air، ماريو combos، up air into nair into another up air، another up air. اقسم بالله العظيم ماريو هذا، مو بتوك، مو بباكمان. حلو استخدام المفتاح. الان تقريبا 100% الى F smash، قفل ال game مع انه كان خسران بفرق 170%. Good job لتوكي انه سوى comeback، وكيوب يخسر، يصير on the losing side، 2-1 لمصلحة توكي. خسر من 100 مدري كوري، فاز على 100. شلون مسكه زي كذا؟ Okay. He made the corner look. SDI حق توكي ممتاز على فكرة لل down throw. هو قال سونيك سبونج على مستوى ثاني بينهم وبين احلى. سلام. لا يستهبل. He's saying that Aqua, Spargo and Sonic are a level better than Aqua. مستحيل مستحيل. اوه down throw. ان شاء الله اكلو يفوز. ان شاء الله. اوه DI غلط. اي بس ابغى اشوفه يفوز ضد سونيك. حلوة، movement ممتاز. سلام. حلوة حلوة حلوة، اجلها كثير. اوه حلوة. سلام. Up air، up tilt، up air. سلام. حلو ان كيوب يطق up air، up B على طول، لانه ما يبغى يدخل ال mix up اصلا او ال frame trap، sorry. سلام. حلو انا من كيوب. يا سلام عليك. Revenge. سلام. Rebel's Guard، Rebel's Guard. يا سلام. One more stock الكيوب. He needs to do something. لازم يحتاج يسوي شيء الحين. سواء B. حلو. Okay، forward air، forward air، طيارة طيارة مرة ثانية. Okay، forward air، forward air، 70% على ال ledge. توكي كيوب الان باقي لازم يعني on the ledge وما عنده options. سلام عليك يا توكي. حلو ال charge shot، قدر يشيل ال pressure عنه اقل شيء. اوه فك ال shield متاخر، طق up smash وطق F smash، كان ممكن يموت. فيها sour spot غبي ال up smash حقت باك مان من سماش 4 هي فيها كذا. Okay، back air. توكي يحتاج لمسه بس قوية عشان يقفل ال game. I think that's it، yes، parry into F smash. 3-1 لمصلحة توكي. Good job كيوب، respectable fourth place. الان ال losers final بين توكي ولوفاي. اعتقد هذا هو ال rematch من ال winners semi اللي فاز فيه لوفاي 3-2. Yes، الحين كمان تحرك كمان شوي خلاص. الحين بطولة ستريت فايتر اللي فاتت في ال major، مو ال major، ال local، الاسبوع اللي فات اللي كانت في بوف، انت ما رحت؟ انت وصلت الثالث صح؟ كم واحد كنتوا؟ 12؟ 20؟ ما ادري. تكن كانت خلينا نشوف. قاعدين نستنى لوفاي بس يجي. بعدين يجي العربي والاسلامي الحين بشوف. دقيقة بس. انا بدخل اشوف ادور online online on 15 يعني، بس مو حقيقة، في ناس ما جو يعني، اتوقع 12. لا مو باقي، طلع. هذه؟ يلا يلا شباب خلينا نخلص. ايه انت خلاص، من هذا سولوم؟ هذا جاي من الكويت. okay تراي فورس. يلا لوفاي. اي لوفاي فاز على توكي في لون ستار صح. قاعد ارد على الشات. Two more games ان شاء الله على RS 136. اي صح، اذا صار reset 0 3 صحيح. والله ما ادري صراحة، بشوف ما فكرت. انت على فكرة حطيت قطة ولا لسه؟ ما دفعت صح؟ قال first five فاز نت 5-1. Okay. كم واحد انا اليوم؟ قال لي، قاعد يقول لي نت، قال he was so serious، he was so serious. ممكن نخليها four بس كفاية اتوقع. خلاص تم، ابشر خليها. Okay ما ادري ايش صار قبل شوي، بس الحين بنلعب ال game الصدقي. زفينة قصدك؟ زفينة في اللعبة هذه مرة سيئة للأسف. لا هو ما يلعب فيها، قاعد يلعب في، جت فترة يلعب أسوسينا، جت فترة يلعب بدراجونوف، قاعد يخبص يدور. يا أخي أرسلان صراحة من الناس اللي زعلوني صراحة، أنا توقعت إنه mentality حقته أحسن من كذا. يعني يوم ما عرف اللعبة قام يتفلسف، يعني اسكت. يقول لك playing like a noob now، ايش تبغى انت؟ هو قاعد يكتب الحين تويتات انه playing like a noob I understand this game، if I play like ما ادري وش اخسر. يا عم اسكت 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 والعب. صراحة من اي مرة حرام، خصوصا كان شو اسمه، كان one of the best في اللعبة اللي فاتت. حرام. وني بعد نفس الشيء، بس ني ما قاعد يقول الكلام، ني قاعد يتشكى من اللعبة، مو عاجبته اللعبة. يحتاج وقت عشان يتعلم الظاهر. اي ياخذ وقت، ياخذ وقت عشان يتعلم. اي صح، ما لقى شخصية صدق. لا براين ابدا مو زبالة، بس انه مو ب top tier though. ال damage حقه نصاب واعطوه اشياء مرة كويسة، بس he's not one of the best يعني clearly ان دراجونوف مثلا وازوسينا وتشاويو من الشخصيات اللي most probably. مين؟ فينج تو بقول فينج لسه باقي كان كل شيء عنده كويس في 7 باقي موجود. إيه يعني هو عنده كل شيء كويس في 7 وعطوه اشياء زيادة. I imagine انك قريب بيصير فينج time قريب. الحين ال time حق دراجونوف حاليا. وازوسينا بعد طبعا، بس ازوسينا بعد ال nerf يمكن يتغير شيء، الله اعلم. فينج يخليه الظاهر يسوي الكوع الظاهر مباشرة صح؟ او ايه ذي ايوه يا ايه تصير combos into الكوع. اجل اوه nice والله حلو ال F smash. Nice. حلوة. ايش هذا؟ كيف مات؟ ما كان عنده side B؟ ترى ال level of play تكن عندنا في السعودية مرة عالي. It's not even a meme يعني they are actually really good. هذا نظام جدد هذا. Oh my God كيف طقت ال down smash هذه؟ عجيب كيف طقت. 1-0. ما اعرف صراحة، ما انتبهت. مرة يضحك لعب حسن. Game number 2. Start battle. وعنده ارمر كينج زين بعد. 3, 2, 1, go! عاد هذا الكينج رقم 3 الظاهر، في واحد قبله مات. في لوري في 3 اظن، هذا كينج الثالث ذا اظن اذا ما كنت غلطان. I think he's the third one or the second، مو متاكد والله. He's either second or third شيء زي كذا. حزام belt. اوي اوي ثاني مرة طق ال smash. ايه حلو، بس والله على كذا good option على روب في ال platform. Okay المفتاح سحب على كل شيء وراسه ضرب. حلوة. لا سماش 4 moment. هذه ما انساها، هذه صارت في سماش 4، صارت في بطوله كان ضد موم، كان قاعد يلعب مع موم توكي، كانت 1-1 last stock last hit خلاص بيخلص ال game، وايام موم كان هو احسن لاعب في ذا، وسوى جرس، سوى up smash فلتت زي كذا بعدين خسر. كان قهرين مو بقهر. احنا اصلا كنا قاعدين نناظر ورا، كان ال game off stream اظن DK 2 او 3، احنا كلنا ورا بس سكتنا. كان صراحة ال moment هذا ما انساه صراحة، وكل مرة تفرت up smash حقت باك مان اتذكر ذاك ال moment. والله سيئه مرة، المشكلة غبية دايم تفلت، غبية up smash حقته مرة غبية، ما عرفوا يصلحونها حتى. اي لازم تجيب perfect، ومو من قوتها بعد يعني، حتى لو جبتها بال hitbox اللي هو شو اسمه ذا sweet spot لسه مو قوية، عادية جدا. ايه. ما مات حتى. شوف شلون، شوف الفرق. Final smash والله ال F smash حقت باكبان الحين. ايه صح، على ال lore هو صح. Nice. هو ما سوى back air غريبة. والله توكي بخطة ثابتة قاعد يخلص ال game هذا. Most probably حنوصل ال game number 3 وهو فايز. Back throw ما تذبح الستون اتوقع. اوه wow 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 wow. 1-2-0. حلو استخدام توكي لل hydrant على فوق هذه. سلام. Wow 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 actually ضربت. سلام. والله اللي شاف بداية ال game ما يشوف الحين ال stocks، كان توكي متقدم. لا قديم. اوه wow wow. سلام. دراجونوف احسن شخصية في اللعبة الحين. Wow، سلام عليك. 2-1. شكله ما في بيت شاورما اليوم بعد. لا انا بحتاج ارجع البيت. ايش تسموا؟ هم يقولون في مشكلة في ال burgers اللي جاية هذا، فحتى لو رحتوا لا تاخذون برجر. بس لا، الرسمي على همبرجيني. هم سكروا همبرجيني فعلا. طب ما يحط اسم المطعم المفروض. لا هو ما المفروض ما يحط، هم قالوا لك انه قفلناه. قال لك لينا قفلناه، قفلوه خلاص. لا هم قفلوا همبرجيني. قفلوا همبرجيني اللي في الشمال اللي لقوا فيه المشكلة. ايه كم كان سعره؟ 14 ريال. 3, 2, 1, go! شكلي بمر سمرقندي اجيب اكل وانا راجع البيت. هو الرز بس مشاويهم خرافية ترى. عندهم شيش طاووق رهيب. صدق انا بالنسبة لي احسن شيش طاووق سمرقندي صراحة. بس مو احسن مشاوي، بس شيش طاووق، شيش طاووق specifically بس. وش شيش طاووق ولا مشاوي؟ Okay، يعني مو شيش طاووق. حلوة. Yes. حلوة actually. حلوة. السلام عليكم. كيف ما مسكت ذي؟ اوف اوف. استخدام لو فايل ال up B مرة روعه صراحة. Oh my God. لا ما عنده بنزين، ما عنده بنزين. Trip. Okay. اوي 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 احسن له. رغبة احسن، شخصية احسن بشكل عام. حلوة حلوة. لوفاي لازم لا، لازم يجي يتصرف قبل لا يخسر ال game هذا عشان على كذا بيتاهل توكي لل grand final. Back throw، yes. سلام عليك، back air تقفل ال game 3-1 لمصلحة توكي، يتأهل لل grand final ولوفاي المركز الثالث. Stop battle. Pac-Man. Luigi. Three, two, one, go! Nato, are you still in the chat? Can I be a top player now since that I beat Tuki? Or hold up. Grand finals, Vi versus Tuki. This is also, actually this wasn't played today until now. Anyways, Vi takes the first stock of grand finals with a nicely placed up smash. What? What do you mean salty? Why? Wait, Nipto, are you still in the chat? I still need to know if I'm a top player or not. But anyways, takes the second stock. Damn, that was fast. That was crazy. Looks like it didn't matter who came to grand finals. They were still going to lose to Vi. All right, almost gets him with the up B. He can't afford to take risks though. He's like 3 stocks up. I don't think he's worrying about anything anytime soon. Oh my god, a 3 stock in the first game. You know what, Lo-Fi, you earned it. Earned what? Man, fuck you. Huh? What? Frick you. Yeah, Allah. I take it back. Hey, wait, 1 second. One second. He said I didn't earn it. He was insulting me. Oh. Oh my god! What an insane 0 to death by Vi to claim the first stock of the Never said what? Stop being retarded. It's not so easy either. Yeah. Exactly. Oh my god. If Vi keeps this up, he might be on track to 3-stock Tukhi this match as well. Looking extremely rough. However, they are on FD, so. Bro, this is just. Yeah, he made it back. That's very good. What? What was that side B? Get. Oh, what a tech! Oh, what the hell is that grab? Not gonna get the punish accordingly. Oh, what? Oh my god, that was like a frame per once in a while. Like, you guys see the flashes? He literally got like the. I don't know if you guys are knowing what I'm talking about. Hold up. Alright, that was a good place in there. Bro, that camera is blurry as hell. We need to fix that. I don't know why the hell Vi's shaking his head. He still has like the advantage. And he's 1-0 up. He's coming from the winner's side. Oh! Oh my goodness. Oh my god! 2-0 for Vi. That was... Got it! Alright. 2-0 from Vi. Both of them have been pseudo for 3 stocks. Found Luigi from Vi. I've seen enough. True. Bro, he needs to fucking eat, bro. We need to eat. Bro, he's literally just finishing. Actually, my bad. I'm not trying to like get your spirits down or whatever. You are getting your ass beat though. I'm not even gonna hold you. Thing is, he's doing better than me, bro. I was getting my ass omega whooped. He's just getting his ass whooped. Is he even doing better than me? I don't know. What? Catching that option. Oh, almost gets it with the nice parry. Both parrying. Just, oh, you know what I'm on. Hey, yo! Alright, hold up. The Nair into Bear. RS 136. Huh? December, I think. June. This June? No, I was just shitting with you. Hold up. About the same percent but different stocks. Good left trapping from Vi to take the second stock. He's looking to absolutely just take this whole thing. He's just... He's clearly pissed off from last RS. Oh, GG's. Wow. That was a dominant showing from Vi, winning RS 136. Can we have a side event now? يلا نشوف. Thank you for watching. خلاص. اوكي يلا.